الطنينات ديالي كنكون معقّماهم وغاسلاهم مزيان، كنعمّرهم طبقة شريحة بزيت، التومة، شريحة تومة حتى كنسالي كنخلي والزعتر، كنخلي الفوق التومة والزعتر هُما اللي على الوجه وطريفات ديال الشريحة باش كيغطيو لنا القنينات ديالنا، كنعمّروهم بزيت الزيتون، كذلك كتكون زيت الزيتون زوينة وحلوة، كنعمّروهم حتى داك القراعي ديالنا كيتغطاو والشريحة كتغطى لنا هي والتومة كتغطى لنا بالزويته ما كتبقاش كتبان، كيف كنشوفوا كنعمّر القريعات ديالي حطوا لي 2 قريعات، وحدة عامرة وحدة فيها شوية. وهذه هي الوصفة ديالنا، يعني وصفة خفيفة ظريفة ولكن زوينة بزاف غنية بفيتامين B6 B12 الناس اللي عندهم مشكل فقر الدم، نقص في الحديد، حتى المرضى السكري، كتقوي المناعة، يعني في الحال بارد الناس اللي عندهم مشكل ديال السعال، الكحة، الصدر كيصفر، الوليدات، الحلاقم، غنية بزاف بالفيتامينات والمعادن، بالصحة والراحة نتمنى تعجبكم.